هي رسالتهم الخالدة على مر العصور، جمعتهم على قلب واحد عبر أثير واحد. كانت ولا تزال صوت المصريين ورسالتهم للعرب، يفرقهم الكثير ويجمعهم أثير. صوت المصريين ورسالتهم، صوت العرب. أخي المستمع، وأنا في انتظارك على موجات صوت العرب من القاهرة. أنا في انتظارك يوميا وعلى مدى الساعة. كلمني وقول اللي في بالك وأنا في انتظارك. أنا في انتظارك. في انتظارك اليوم هشام علوان وعبير ظلام. هندسة الهواء سلوى السيد. أنا في انتظارك أسرة الأحد من إخراج أسامة سمير. أيها الإخوة، في مثل هذا اليوم من العام الماضي رحلت عن عالمنا الفنانة المبدعة دلال عبد العزيز بعدما أثرت الحياة الفنية بأعمالها المتميزة في السينما والدراما والمسرح. باقة ورد لروحها في ذكرى رحيلها. أنا عارفاني طبعا الأستاذ سمير غانم، أنا مش عارفة أتلم على نفسي. الله يخليك يا ستي، وأنت حضرتك عايزة تمثلي ها؟ نفسي والله يا أستاذ سمير. أنت ليه مخبية وشك كده؟ إيه، أنا جاي من عند الكوافير ولبسني. لازم قبل ما تمثلوا الكوافير، صدقيني يا أنسة مفيش أحلى من الطبيعية. غلط المكياج والكلاكيع اللي بتتعمل، وحضرتك واضح إنك صوتك كده مش عارف زي حضرتك منين؟ أنا من السنبلاوين. مين؟ السنبلاوين. إيه دي ولاية جديدة دي ولا إيه؟ لا دي بلد يا أستاذ سمير. يا أهلا وسهلا. أنا برضو ليا أصدقاء في السنبلاوين كتير. يا أهلا وسهلا. بتمثلي ولا بتغني؟ أنا نفسي أمثل، بس نفسي يعني تبقى أول فرصة مع حضرتك زي الوجوه الجديدة اللي حضرتك اديتهم فرص. لا بإذن الله. حضرتك بتعمل مسرحية جديدة اسمها؟ إن شاء الله. مين البطلة اللي معاك؟ أكيد السيدة دلال. دلال. أنا كان نفسي أمثل فيها، بس أكيد المدام هتزعل. ما تزعل. ليه كده؟ أنا خليك تمثلي، إيه اللي ما تزعل؟ يا كل رواية لا تمثلي يا ماما. حاجة يعني؟ لا وبعدين هي فنانة يعني برضه لازم تدي فرصة للوجوه الجديدة. أنا والله من المعجبين بيها برضه يعني بقى. أنت كمان؟ طبعا معجبة يعني أنا هحاول أنا برضه أعمل لك دور معاها كده إن شاء الله. بس معجبة بحضرتك أكتر. أنت هتبقي هايلة. عشان معجبة بحضرتك أكتر. بس اسم حضرتك إيه؟ أنا اسمي دلال عبد العزيز يا سمير. يعني باقة ورد لروح الرائعة دلال عبد العزيز في ذكراها الأولى. الله يرحمه. اسمحوا لنا نرحب بضيف الاستوديو الكاتب والناقد الفني الأستاذ أحمد فاروق الهجين. أستاذ أحمد، أهلا بيك على أثير صوت العرب، هتكون دليل لينا في عالم دلال عبد العزيز. أهلا بحضرتك. صباح الخير أستاذ عبير، صباح الخير أستاذ هشام. صباح النور. ببقى سعيد جدا بتواجدي مع حضراتكم. احنا أسعد والله يا أستاذ أحمد. الله يخليك يا رب. وفي الجميلة الحبيبة صوت العرب اللي دايما بتجمع باقة من أحسن مستمعين العالم العربي والعالم كله. ربنا يبارك في حضرتك. حضرتك كنت قريب من الفنانة دلال عبد العزيز بحكم عملك كناقد فني، وكنت قريب منها في وطبعا حضرتك كسيناريست طبعا أكيد في الوسط الفني، فأنت قريب من الوسط. كلمنا عن دلال عبد العزيز لما التقيت بيها وأجريت معها العديد من الحوارات عن الجوانب الإنسانية. إيه اللي لمسته فيها؟ طبعا في أشياء خاصة بالكواليس غير اللي احنا بنشوفه على الشاشات الفضية. أكيد الجوانب الإنسانية اللي ما يعرفهاش حد تعرف السادة المستمعين بيها.
هو بداية الفنانة الكبيرة الراحلة رحمة الله عليها الفنانة دلال عبد العزيز، بداية الشعب المصري والعربي كله ارتبط بيها في الفترة الأخيرة ارتباط غير طبيعي، لدرجة كان كل واحد بيدخل بيته، والله أقسم بالله إن ده حصل، بيدخل بيطمئن عليها كما لو كان بيطمئن على حد من أهل بيته. صحيح. في فترة المرض بالذات الأخيرة دلال عبد العزيز أخبارها إيه؟ مع حفظ الألقاب طبعا رحمة الله عليه. كان والدتي تقول لي ما فيش أخبار، أنت ما سمعتش كذا. الفنان سمير غانم قبل كده الله يرحمه ارتبطنا بيهم نفسيا جدا، ومع الظاهرتين الجمال دنيا وإيمي، وبرضه طبعا رامي رضوان وحسن الرداد والأسرة الجميلة دي. فالفنانة دلال عبد العزيز زي ما حضرتك تفضلت وقلت لها وجه إنساني ولها وجه فني، فدعني أتكلم عن الوجه الإنساني. إن أنا بداية أول ما شفتها كان في مسرحية أهلا يا دكتور، بس كمتفرج بس، وعجبنا شفتها كمتفرج وكنت لسه طالب ساعتها. دارت الأيام والتقيتها في مسرحية حب في التخشيبة، وكان المسرحية دي المفترض إن الفنانة الكبيرة نيلي هي اللي هتقدمها، وبالذات إن فيها استعراضات عمار الشريعي وسمير سيف ويوسف معاطي. يوسف معاطي اللي كان كاتب النص، وكان اكتشاف لمواهب دلال عبد العزيز. وكان فعلا لان كانت الفنانه دلال عبد العزيز مش هي الطرح الاساسي، كان المفروض الفنانه نيلي، فحلت لهم مشكله جامده جدا. فلما شفت الفنانه دلال عبد العزيز ما عرفتهاش، كانت خاسه جدا جدا جدا، وده كان سنه 94. سنتين كمان والتقيتها بقى في عمل ألف ليلة وليلة، واستضافتني في الكرفان بتاعها وأجريت معاها حوار جميل جدا. أولا هي شخصية تكسب أي إنسان من الجولة الأولى بإنسانيتها العالية، ابتسامتها، هي أم كمان، هي أم، هي ما تحسسكيش إن في مسافة، ما تحسسكيش إن في غرور، ما تحسسكيش إنها نجمة كبيرة، لا، إنسانة بسيطة جدا جدا وقريبة جدا جدا. وفوجئت بيها بتقول لي يا أستاذ أحمد في بداية الحوار، كانت فرحانة جدا، أنا نزلت ملعب الزعيم. انا اعرف يعني هي زوجة زعيم اساسا، في الكوميديا زي ما عادل امام، مش كده؟ عادل امام. شوف اللي بيقول لك فيه غيره في الوسط الفني ومقارنات، بالعكس انا لمست حاجات لا بتتكلم عن عادل امام بقيمته الكبيره. هم كانوا اصدقاء كمان، الراحل الكبير ده كانت بقى بدايه عمل ليها مع عادل امام، اللي هو النوم في العسل. كان النوم في العسل، النوم في العسل الفيلم السينمائي، كان بدايه نزولها في ملعب الزعيم عادل امام. وختمت اعمالها معاه في فالنتينو صحيح 2020. كان في سمير صبري كمان، كان مجموعه جميله قوي، مجموعه جميله جدا. فلما قابلتها في كرفان واستضافتني وقضينا يوم مع بعض، حصل موقف لذيذ جدا كمان. كان في اسود، كانت السيده محسن الحلوه الله يرحمها موجوده بقفص اسود، وفي جمل صار في اليوم ده. يا نهار ابيض. فتكشف عن او تكشف عن وجهها الانساني. قامت جرت زيها زي اي حد يا مامي، وسابت البلاتو وطلعت جمل يا عم، جمل حاجه. انا بقول لها يا مدام دلال ده صوت بس، قالت لي ما هو الصوت ده وراه تبعات. هو بيقول لك الاول الصوت وبعد كده الصوت وبعد كده وبعد كده ممكن يأذيها. هو نفر جنبها نفره كده، فوطى راسه كمان قوي ناحيتها، لان انا لمحت هذا المشهد. فهي شخصيه جميله جدا على المستوى الانساني، ويكفي رسائل الحزن التي ارسلها الكبيرين مع حفظ الألقاب رامي رضوان وحسن الرداد في حماتهم أو أمهم دلال عبد العزيز. ومش هقول أحزنتنا كلنا، لا، نقلت لنا. أنا بقول كل كلمة قالوها أنا بشهد إن هي صدق من القلب، وما فيهاش أي تملق أو ظهور أو حاجة إعلامية يعني. كويسين. نصلي هي رخرة حامل. يا صلاة النبي، يا صلاة النبي، شفت يا بنت هبقى عمة. واختها التانية ان شاء الله ربنا يديها. ما حبلتش تاني؟ لسه النصيب ما حصلش. ربنا يديها ان شاء الله. ان شاء الله. انت يا خالتي مش هتفكريها نشوف العرايس؟ اظنهم نايمين ما بيصحوش دلوقتي. والله يا خسارة، مش موجودين هنا خالص. سافروا كلهم العزبة امبارح وسابوني هنا لوحدي. يا حبيبتي، وتقعدي لوحدك هنا تعملي ايه؟ قومي تعالي معانا، قومي والله غيري جو. ما وحشكيش بيتنا ووحشتك قعدتنا الحلوه؟ وحشني جدا جدا. ان شاء الله ما تشوفيش وحش. ما تقومي يا بنت، ما تقومي تتمشي في الجنينه، اتحركي كده بلاش ترنخي. حاضر. فعلا يا راضية، المشي مهم جدا في الفترة دي. ما انا عارفه.
عن اذنكم. اتفضلي على مهلي. ربنا يقومها بالسلامه ان شاء الله. ان شاء الله تسلمي يا اختي. شفتي عملة الورقين نسايب داوود؟ قطعوا الشهرية اللي بيصرفوها لابو العيال. قال ايه؟ بينتقموا من اخوه عشان طلق بنته. طب وعزيز ذنبه ايه بس؟ ده من صغره المكبر وهو شقيان في الوكالة. غيرش لما نظره كل وصحته عدمت، وبعدين هما اللي قالوا له ارتاح وشهريتك ماشي. ده شيء مؤسف طبعا. قلت له ولا تشيل هم، اللي بيرزقهم بيرزقنا، ده ما بينساش النمل في الشقوق. اسمعي يا نعمة، انا مستعدة اساعدكم. صدقة لا، حق ما هو انا جايالك بالعيني عشان كده. برضه يا نعمة انا مش فاهمة. شوف يا ست هدى، انا لو ما عايزة ادبر مهر الولد تاني ما كنتش فاتحلك ولا لساني نطق بكلمة واحدة لاخر العمر، لكن يا اختي للضرورة احكام. خير في ايه؟ انا عارفة ان ابويا مات ومفيش قرش باسمه، واللي عايشين في خيره اخواتي من دمي ولحمي ومن صلبه. يتهنوا يا اختي ما ينضموا ابدا، لكن انا راضيه ذمتك وضميرك انت. انا ماليش حق في خير ابويا ده. ما انا قلت لك اساعدك يا نعمة ومن غير ما تتكلمي، ده احنا اهل. مستمرون معكم الإخوة والأصدقاء، وما زلنا في رحاب الرائعة دلال عبد العزيز في ذكرى رحيلها الأولى، ومعنا ضيف في الاستوديو الكاتب والناقد الفني الأستاذ أحمد فاروق الهجين. ده كان مسمع من حديث الصباح والمساء، وده كان يعني في روح الفلاحة الطيبة الجميلة. قصة نجيب محفوظ طبعا قصة جميلة جدا طبعا. بس احنا بنتكلم على أدوار دلال عبد العزيز. كانت دايما بيليق عليها دور الفلاحة ولا حضرتك كنت بتشوفها في حاجات تانية؟ هي دلال عبد العزيز الشخصية عموما كانت مرنة، بس تميل أكتر للبنت المرحة. وشها أساسا فيه مرح وسماحة. صحيح. الأدوار المركبة أو النكد والحاجات دي ما أعتقدش إنها تليق فيها. ولكن هي كانت تستطيع أن تشكل نفسها جيدا، دي حقيقة يعني. لكن إحنا بنقول إحساسنا بيها إيه. طبعا مسلسل حديث الصباح والمساء مش دليل على شخصيتها، لأنه في مسلسل يميل أكتر للطابع الكابي أو اللي فيه نكد أو الحياة يعني الحياة والموت وكده. الحياة والموت طبعا. فلكن كان ليها أعمال بتقدر تعبر من خلالها عن شخصيتها. هي تحس هي على فكرة نضجت كمان في مراحلها المتنوعة. يعني أداءاتها اختلفت في البدايات من الأفلام الخفيفة يا رب ولد اللي كانت تعرفت فيه على سمير غانم واتجوزوا بعديها على طول. صحيح. كانت أدوار اللايت الخفيفة. بعد كده لما دخلت للدراما كمان ودخلت البيوت، كان مسلسل مثلا الناس في كفر عسكر. يعني الناس في كفر عسكر كان مسلسل كانت هي البطلة الرئيسية فيه، وبانت قدراتها التمثيلية الجبارة. يعني يعني اللي هي المرأة المتحكمة المسيطرة اللي هي تحس ان هي اشبه بالسيد بس من الجانب الانثوي. برضو دي حاجة مغايرة ومخالفة عن اداءاتها اللي هي اللطيفة الهادئة، وده بيدل على ثراء شخصيتها وقدرتها على التنوع في اداء الادوار المختلفة. ده صحيح يا استاذ هشام. هي الفنانه الكبيره دلال عبد العزيز من اول مسلسل لها بنت الايام وهي كشفت النقاب عن الموهبه القويه جدا الراسخه داخلها من طفولتها، وهي بتحب الفن جدا عن طريق شقيقتها، وكانت بتحفظ كويس جدا، وكانت بتعرف تتقمص الشخصيات كويس جدا. والدليل ان واحد زي نور الدمرداش هو اللي اكتشفها، هو اللي قدمها. الفنانه كريمه مختار تبنتها بعد كده وقدمتها معاه في مسلسل أصيلة. كبرت فنيا وكبرت لحد ما فعلا زي ما حضرتك قلت عملت اللي هو كفر عسكر. وعملت أعمال كتيرة. آخرها كان ملوك الجدعنة اللي هو كان دور برضو داخل فيه حتة الأم اللي كانت شايلة ملوك الجدعنة شايله الهم تربيه الاولاد ومن الصدف الغريبه انها ماتت في المسلسل ده بالكورونا. يعني بالكورونا وسبحان الله كانه ماسك النبوءه دي. خلينا اسامه محضر جزء من ملوك الجدعنه نسمع يا ريت المشهد ده. ايوه. طب انواع افتكار ورحمه، وربنا يا ابني انا في نعمه. ايوه انا في نعمه. ربنا بيقول لي هتشوفي ابنك الذكر اللي انت ربيتيه واقف ازاي في ازمتك. ربنا هيوريني ويقول لي عيشي وشوفي يا عطيه، شقة عمرك ما راحش على الفاضي.
عامله ايه دلوقتي يا ستي؟ مش احسن شويه؟ الحمد لله، كل اللي يجيبه ربنا كويس. ربنا ما بيجيبش غير الأحسن. يا ريت أيامي اللي هنا تخلص عشان أروح دار الحق. احنا هنا في دار الباطل. سرية. ايوه يا عم. تعال. ايه؟ قرب. المرة الجاية هاتلي معاك نعناع أخضر باللي بحبه. أشوفك بخير يا حبيبي، أشوفك بخير. الله الله، ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. الله الله الله. ده كان مسمع من ملوك الجدعنة، وده المسها اللي كنت حضرتك آخر بتتكلم عمل عليها، ليها. آخر عمل ليها. وكانت بعدها يعني انتقلت إلى رحاب الله. دلال عبد العزيز مش تلفزيون بس، بالعكس أنا متهيألي إن بدايتها المسرحية كمان كانت قوية جدا زي ما بدأت في الدراما قوية جدا. حضرتك شايف أهم علامة مسرحية قدمتها دلال عبد العزيز كانت إيه؟ يعني والله كل مسرحياتها حلوة جدا، وهي كمان عندها حضور وسرعة بديهة وقبول. في قبول جامد ليها يعني. وكانت فنانة شاملة يعني، استعراضية وبتغني، بتؤدي الأغاني، بتؤدي الدور. هي فاجئتنا في مسرحية حب في التخشيب. أنا ما كنتش مصدق يعني. أنا لما شفتها ما كنتش مصدق إن الفنانة دلال عبد العزيز فيها كل هذه الإمكانيات. كل هذه الإمكانيات وبهذه فعلا الجدية والالتزام. كمان كان فيها ميزة جامدة جدا. كان الفنان سمير غانم الله يرحمه كان يقول إنها لا تخرج عن النص وما تحركش الممثل اللي قصادها. ملتزمة بالنص اللي قصادها. ابتسامتها طبيعية، هي ما تلقيش نكت وتضحك، لكن هي فعلا تستطيع انها ترسم او ترسم الابتسامة على وجهك. مسرحية اخويا هايص وانا لايص. هلا حبيبتي، مش بس مع الفنان سمير غانم، حتى مع الفنان الكبير فؤاد المهندس في هلا حبيبتي وسناء منصور. فعلا عامل كانت عندها حضور وبتعمل اللي هي البنت سناء يونس. سناء يونس. سناء يونس. سناء منصور استاذتنا الكبيرة، اعلامية كبيرة طبعا. فكان دور هايل. مسرحية هلا حبيبتي مسرحية عظيمة، وهي أدت فيها أدوار حلوة، وفيها شبهتها كمان رانيا عاطف. أنا كنت بحس إن البنت الصغنطوطة هالة كأنها بنتها واخدة من روحها وشقاوتها وكده. صحيح. فكانت متميزة. وبعدين الكلمة بينه وبين الجمهور كانت كيمياء. انت عارف ان المسرح ما فيهوش زي الهوا كده يعني، بتأدي، فالقبول كان بيجي من الجمهور مباشرة ليها. بالظبط. لا وانا شفت الفنانه دلال في الكواليس. حضرت لها اهلا يا دكتور جدا. نعم حضرت لها اهلا يا دكتور. حضرت لها اكتر من حب في التكشيف والله. والله. اكتر من عمل. كانت بين الكواليس تبقى جاده جدا، بصه قدامها مركزه في الشغل، لكن بعد العمل بتقابل الجمهور كانها اخت دي، مامة ده، مامة دي. يعني قريبه من النفس جدا جدا جدا. يعني ده كان من الاشياء اللي تميزها يعني. صحيح. ملجأ ثمن الرمل. شربات. شربات. اتفضلي يا سعادة بيه المفتشة، اتفضلي. يا اخواتي ما تمشيش زي الغزال لا يقوم زلزال. ما شاء الله ما شاء الله. لا يا فندم، لا تقعدي. لا يا فندم، يا خبر يا خبر يا خبر يا فندم، تقعدي كده. معقولة معقولة يا فندم. اتفضلي يا فندم. متشكرة قوي. بارك الله فيكي. ما شاء الله ما شاء الله. اهدى، ايه النور ده؟ اهدى يا فندم، اهدى. ايه حسبي بتعملي ايه؟ انا بمسح خوخ بس، بمسح الخوخ اللي على الفستان يا فندم. ما شاء الله ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. اتفضلي يا فندم، درع الملجأ من الدرجة الأولى. صورة يا فؤاد. شكرا، فوت علينا بكرة. وده هعمل بيه ايه؟ هحارب؟ ده من الفضة يا فندم، يعني حضرتك تعلقيه، تسيحيه، تبيعيه، تعملي بيه اي حاجه يا فندم. متشكره قوي. بارك الله فيك يا فندم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا فندم. وده كمان يا فندم شغل الملجأ، يعني شغل البنات اليتامى يا فندم. صورة يا فؤاد. شكرا، فوت علينا بكره وبقابلني. وده ايه ده؟ ده بقى يا فندم من الفضه، وزنها 3 كيلو. يعني حضرتك مثلا تستعملي ايه؟ مشنة عيش؟ لا ما تجيش ايه مشنة دي بلدي حتى. هو ماشي مع الفستان. صورة يا فؤاد. شكرا. متشكرة قوي. العافية يا فندم. لكن انا عملت ايه بقى عشان ده كله؟ عملتي؟ ده انت عملتي كتير يا ست هانم. ابدا ابدا، انا ما عملتش حاجة. هو حضرتك مش حاسة باللي عملتيه؟ ده مجيتك عليا دلوقتي اكبر عملة عملتها فيا. ليه؟ مفاجأة؟ ده يا فندم بقى ظرف بسيط في مصاريف الانتقال على ما أسر. ايه ده؟ عشاني انا؟ ايوه يا فندم، على قد الملجأ. احنا لسه غلابة، انما لما نكبر احنا عارفين ربع ارنب. لا انت فهمتيني غلط، خلي الحاجات دي نبقى نتفاهم فيها بعدين. بارك الله فيك يا بنتي. تصدقي يا فندم، تصدقي يا فندم، الملجأ كله كله حيطان وبتزغرت وبتميله طربا يا فندم. ربنا يستر وما يقعش علينا ونميل نحن ترابا. شربات. طب وحق من جمعنا من غير ميعاد يا فندم. كل خطوة ليكي على أرض هذا الملجأ بيبعث فيا السعادة. ألف شكر على المجاملات الرقيقة دي. ده انت اللي رقيقة يا ست هانم. الله أكبر، ما شاء الله. ايه الجمال ده كله؟ يعني اداء مباراه في الكوميديا ما بين الراحلتين العظيمتين دلال عبد العزيز التي نحتفي بها اليوم في ذكرى راحلها الاولى، وسناء يونس في مسرحيه هالة حبيبتي، وكانت من المسرحيات المتميزه جدا في ذلك الوقت. صحيح. الاداءات التانية بقى بتختلف. انت عارف ان الاداء عبر وسيط فني مختلف بيعوز ده الممثل يكون عنده الدرايه باليات هذا الوسيط. يعني لما اكون بأدي مسرح مش زي ما اكون بأدي دراما في التلفزيون، او ما بأدي سينما، او بأدي حتى صحيح. حاجه كل وسيله وليها طريقه التعبير. مش كل ممثل بيجيد هذه الامكانيات، بدليل ان هنلاقي ممثلين عظام في السينما ما عرفوش يمثلوا مسرح او خافوا يمثلوا مسرح، والعكس. هي اولا هي فنانه كانت مثقفه، وده يدل من ايه؟ هي خريجه بكالوريوس زراعه. اتخرجت من بكالوريوس زراعه، وبعدين زملة تعبير بقى كليه اعلام، خدت اعلام من القاهره، وبعدين دبلوم في العلوم السياسيه. ما شاء الله السياسيه فعلا. يعني هي كانت بتحب القرايه والعلم، وكانت بتحب تقرا كتير. لا يا استاذ هشام، ده كمان يدل يا استاذ عبير ان هي كانت متنوعه الثقافه. يعني اداب انجليزي، مهندسه زراعيه، اعلاميه، كليه الاعلام، حاجات كلها قامات وحاجات كلها كبيره. شغف في المعرفه. يعني صحيح. بيكشف ان وراء هذه الشخصيه لا واحده اشتغلت على نفسها، ما كانتش شخصيه نازله يعني بتلهس وراء الفن وخلاص، لا دي جايه من بلدها، وهي فعلا عندها رساله، عندها حاجه عايزه تقولها، وعندها فعلا بلان معين ماشيه عليه. ونجحت فعلا ان هي تقدر ترسم طريقها كممثله وكفنانه. يمكن ناس كتير جدا جدا ما تعرفش فعلا ان فنانه دلال عبد العزيز كانت مثقفه. انا لما كنت اقعد اتكلم معاها، لا قاريه ابسن وقاريه شكسبير وقاريه، يعني عارفه، قاريه مسرح عالمي وقاريه حاجات كتير جدا، وبدليل ان هي قدرت تقف قدام المسرح. صحيح. لما اتعرض عليها وفاجئوها، لان كان حصل ازمه كبيره في حب في التخشيبه، كان هيتاجل حتى تمثيلها او تقديمها لما اعتذرت تميل عن الاداء. فهي ما ترددتش وما خافتش، وكان وزنها زايد شويه في الوقت ده. فعملت حتى تمرينات ونزلت بوزنها
جامد جدا لدرجه انا بقول لحضرتك انا لما شفتها ما بقتش مصدق ان دي دلال عبد العزيز. ففعلا هي عندها حضور، عندها فعلا الملكات بتاعتها كويسه جدا، وهي كانت موهوبه بحق وحقيقه، وعشان كده هي كانت تعتبر من نجوم الصفوه. وصلت فعلا في مرحله كانت من لو قلنا 5-6 فنانات في مصر هي كانت اسم منهم اكيد يعني. صحيح. وبعدين يمكن برضو لطبيعه شخصيه دلال عبد العزيز، يعني هي دخلت البيت المصري لان هي عندها الملامح المصرية، فلاحة من ديار بنجم بالشرقية يعني طبعا عندها خفة دم البنت المصرية، عندها وعي وثقافة وحضور، ضحكتها بهية، اختيارها للأدوار كان سبيل لدخولها البيت المصري. طريقة اختيارها للدور حضرتك شايفه ازاي؟ يعني ايه اللي خلى دلال تفرق في وسط منظومة الفن المصري؟ ما هو يا استاذتنا يبان من شخصيتها فعلا هي كانت بتعمل دراسه. يعني هي ما بتخشش ادوار كده اعتباطا او ان انا يلا دور جاي لي وخلاص، لا. هي اشتغلت مع شيف عرفه، مع سمير سيف، اشتغلت مع قامات، مع مخرجين كبار، مع مؤلفين كبار، مع فنانين كبار، معاها مدرسه فنيه في البيت اللي هو سمير غانم. يعني هو بنفسه سمير كان ده حقيقي. ما هو اكيد هو على فكره كان الصحافه والاعلام دايما بتنشغل بالايه بالصوره الخارجيه وتنسى الجوهر. هي دلال عبد العزيز ارتباطها الكبير بالفنان الكبير سمير غانم هو كان ارتباط التلميذ بالاستاذ، اشهر عازف في السينما المصريه او في بالظبط او في الوسط الفني. في الوسط الفني كان فعلا كان مضرب عن الزواج فعلا في المرحله دي. ولكن هي فعلا لفتت نظره جدا. هو سمعت له اكتر من حديث ان هو التفت ليها بشده، وهي كانت جميله ما شاء الله، وكانت جميله روحا وحضورا وثقافه وكله. فلما الفنانه دلال عبد العزيز كان بيتقدم لها دور او حاجه زي ما انا سالتها حتى بنفسي، فكانت بتقول لي لا انا بقعد اشوف الكاست مين العمل الدور ده مناسب. طقم العمل هيضيف لي ولا مش هيضيف لي ولا مش هيضيف لي. ده حقيقي. وبالمناسبه يحضرني ان انا يعني خدت حبايه الشجاعه في مره كده، وكنت عايز اعرف ازاي دخلت حب في التخشيبه، وكان حصل خلافات زي ما الكل عارف بين الفنانين الكبار الراحلين سمير غانم والفنان جورج. فسالت الفنان جورج، كنت في وكان البطل قصادك حب في التخشيبه. فكنت عايز اساله انت جبت الفنانه دلال ازاي رغم ان في مشاكل. مع معلومه للساده المستمعين الافاضل ان الفنان جورج هو اللي عرف الفنانه دلال على الفنان سمير غانم، وهو اللي قدمها وهو اللي رشحها لمسرحيه اهلا ودكتور. اول عمل. فلما حصل خلاف فني فسالت الفنان جورج بقول له ما حقيقة الخلاف بينك وبين الفنان الكبير سمير غانم وبتاع وحبيت الشجاعة اصدقاء عمر. قفل الكاسيت قال لي بص يا احمد مش عايزك تسالني في الموضوع ده. كانوا بيحافظوا على الفكره بالظبط، الحفاظ على العلاقه ما بينهم. في خلاف اصدقاء واختلفوا لكن تظل العلاقه. وكانت الفنانه الكبيره الله يرحمها دلال تاخد الفنانتين الجمال الكبار دنيا وايمي ويروحوا يزوروه، وكان دايما فتره مرضه الاخيره. فظلت العلاقه الانسانيه قائمه وجميله جدا. يمكن دي حاجه انا بقولها للتاريخ يعني ان فعلا الفنان جورج كان من المحافظين جدا على علاقته بالفنان الكبير سمير غانم. وعشان كده الفنانه دلال كانت الوسيط الخير. يعني هم اختلفوا في الشغل لكن هم اصدقاء، وده بيحصل حقيقي. والناس لازم تعرف ان الوسط نفس برضه الخلاف لينين مع محمد صبحي لما كانوا هم اصدقاء وكانوا مع بعض بيعملوا اعمال هايله استوديو 80، وبعد كده اختلفوا، وده بقى يعمل مسرحيات وده بيعمل مسرحيات. ده عظيم وده عظيم. محمد صبحي اراد ان يتنوع. صحيح. يعني هو انا لما اتحبس في قالب واحد اعظم كاتب في الدنيا، ولكن انا عايز اتنوع مثلا يعني. فهم لكن ده ما يمنحش الصداقه والمحبه اللي كانت موجوده ما بينهم ما بين جورج وسمير. وعشان كده حضرتك انا بقول كده ليه للساده المستمعين واللي بيسمعونا كلهم يعرفوا ان الوسط الفني مش كله بس ان احنا ناخد اللقطه الاولى بقى. لا، ده الفنان دلال كان بتطارد الفنان سمير غانم. لا، ده حقيقه كانت تنظر له نظره الاستاذ. صحيح. وسبحان الله هم اتجوزوا بعد فيلم يا رب ولد سنه 84 لما ببساطه بقول لك فريد الملك قال له بقول لك ايه انت لازم تتجوز البنت دي. هو بيحكيها هو نفسه. صحيح. وكانت برضه ميرفت امين يعني لان كانت صديقه دلال. قالت له البنت زي بتاع البنت جميله انت ليه مش عايز تتجوز؟ المهم اقنعوه يتجوز. صحيح. فبيقولوا له اجمل حاجه في دلال عبد العزيز ايه؟ اجمل حاجه في دلال ايه؟ هي بتقول له بعد ما اتجوز
قال لهم عبد العزيز كان دمه خفيف. طبعا بس هي قدرت تحافظ على بيتها ده طبعا. يعني هي من البيوت اللي بيشار عليها في الوسط الفني انها كانت دايما بتحافظ على البنتين، بتحافظ على جوزها، صحيح. بتحافظ على شغلها، كانت بتدي الاولويه دايما للولاد. فده حفيدتها كايلا كمان كانت مهتميه بيها وكانت بتحبها جدا. يعني ده لها برضو مساحه عند الجمهور ان هي بتقدر الاسره وبتقدر ولادها وتربيتهم وكده. صحيح. وهي الفنانه دلال طبعا نجحت في اقامه هذه الاسره حتى باللي انضموا ليهم رامي رضوان وحسن الرداد. طبعا عملوا الاسره الجميله دي والاسره الكبيره دي. وطبعا احنا حزننا جدا جدا. انا بقول هي ازمه طبعا، ربنا يصبرهم، ولكن لازم يفهموا هم طبعا. بس هي توفت بعد سمير ب3 اشهر. وبعدين في قصه قصه ان هم خبوا عليه لان سمير غانم الله يرحمه توفى وهي في المستشفى بتسال عليه، فهم مخبيين عليها. فيشاء سمير غانم ان هي بعد 3 شهور تتوفى وتروح له. يعني ودي دراما الحياه، دي دراما الواقع، ده صحيح. مسرح الحياه الحقيقي. صحيح. اللي هي خرجت من على خشبته وهي يعني سبحان الله لا تعرف. هي وصيتها الوحيده هتندفن معاه. هي قالت وحتى حسن الرداد كتب لها هتلاقي مفاجاه وهتشوفي حبيبك لما تطلعي. يعني فرسائل الحزن انا لما بقعد اقرا الرسائل دي بقول لا ده فيلم سينمائي بس ايه مشاع بقى يعني على ارض في الحياه. مدير عام صلاح حل اللي عايز يكسب يشتغل في الهرم في الاستيراد، لكن ما يستغلش مهنته كطبيب في التجاره. كلام حلو قوي يا دكتور. لازم الدكتور يكون انسان. انسان. لان فاقد الشيء لا يعطيه. حلو قوي، فاقد الشيء لا يعطيه. قولي كلام من ده كتير يا دكتور. انا فين ولا فين انت كمان؟ ها؟ الدين هو المعامله يا دكتور، لازم يكون عندك ايمان بربنا. تديني محاضرات يا عصمه. لا بس بحب انبهك انك لازم تكون انسان قبل ما تكون دكتور. مفيش انسان ب 50 قرش انت كمان. لازم دكتور يراعي ضميره. ازاي اشوف انسان بيتألم بيتعذب وكل مشكلته انه مش قادر يدفع اجره الكشف للطبيب؟ يا سلام يا دكتور زناتي، انا عاوز اجيب لك كاسيت واسجل لك عليه كل الكلام الحلو اللي انت بتقوله. انت عظيم، انت انسان، انت ملاك. يعني انا ما هعرف كلام اللي انا بقوله ولا بقول اي كلام؟ ده كلام عمري ما سمعت، لا في النادي ولا في البيت، لكن كلامك اول ما يدخل قلبي بيعمل انفجار. ازاي؟ بيفجر طاقتي الانسانيه. انت غير كل الشبان اللي عرفتهم، انت خلتني احب مهنه التمريض. يا ريت تخليني اقف جنبك وانت بتخفف انات المعذبين واساهم معك بكل كياني في انقاذ البشريه. ايوه بس ما تنسيش انك الممرضه بتاع المنافس بتاعك. لكن انت غير الدكتور نادر، انا حاسه انك بتتعذب. ايوه. لانك انسان عندك ضمير ومبادئ. ايوه. لكن الناس مش فاهمينك. ايوه. انا حاسه بيك. ايوه. كل يوم بكتشف فيك حاجه حلوه. ايوه. كلامك، تصرفاتك، قوة ايمانك بمبادئك. ايوه. بتخليني احس اني تافهه وكل الناس تافهين ما عدا انت. ايوه. دكتور. ايوه. انا تعبانه قوي. سلامتك، اعمل لك رسم قلب اكشف عليك في كل حاجه، يعني انا تحت امرك. لما بشوفك بترعش ونبضات قلبي بتزيد دقه. ايوه انا كده. ايه انا شديدة جدا، بس انا اقدر اتوسط لك وادخلك حاله. غريبة مع انه لسه جديد. في ظرف ايام قدر يكسب ثقة عيانين كتير جدا. لدرجة ان في اجانب بيجوا مخصوص من الخارج عشان يتعالجوا عنده. مدهش بس انا مش شايف اي عيانين هنا. لا اصل احنا هنا بنتبع نظام الحجز. كل مريض بيعرف ميعاده ويجي عليه على طول. ومن حسن حظك بقى في مريض اتاخر شوية عن ميعاده، يعني ممكن ادخلك مكانه. اتفضل يا فندم. لو سمحت. خليك هنا وهتمشي يا رب يخليك. دكتور زناتي مريض. يا شيخ اوعى. اتفضل يا فندم. مساء الخير. زي ما قلت. دكتور زناتي، المريض اللي ميعاده الساعة 7:15 لسه ما جاش، ومش معقول هنفضل مستنيين. في مريض من غير حجز ممكن سيادتك تكشف عليه. طب بتكدبي ليه دلوقتي يا بنت؟ بقول له مريض يا دكتور، مريض. الخلقه دي انا شفتها فين قبل كده؟ الظاهر ان سيادتك عليك اقبال. قول يا باسط. الله، جدا يا فندم، في اليوم بيكشف 100 كشف. ده انت هتخش النار عدل. والاسعار 50 قرش. قصده بتبدا من 50 قرش يا فندم. وبترتفع حسب حاله المرض. يعني ممكن توصل ل 20 جنيه. واحيانا اكتر حسب حاله المريض. ده انت هتخش النار وتصوتي ولا حد يعبرك. اسكت بقى. دلوقتي بقى الدكتور زناتي هيكشف على سيادتك وهتشوف قد ايه بيهتم بالمريض. اتفضل يا فندم. شعر ولا دق يوم؟
لا قصدي سيادتك بتشتكي من ايه يا فندم؟ انا مش عيان يا دكتور. امال سيادتك ايه؟ ما انا مأمور الضرايب. ده كان مسمع من مسرحية أهلا يا دكتور، وإحنا ما زلنا مستمعين في رحاب إحياء ذكرى الرائعة المبدعة الفنانة دلال عبد العزيز في ذكرها الأولى. وبنرحب مجددا بضيف هذا اللقاء الأستاذ أحمد فاروق الهجين الكاتب والناقد الفني. يعني أستاذ أحمد، إحنا كنا بنتكلم عن دلال على المسرح. دلال على المسرح في كل مسرحية بتقدمها كان ليها شكل وطعم ولون. صحيح. مرة نلاقيها فنانة استعراضية، مرة نلاقيها زي ما سمعنا كده يعني أيوة فيها معلومات وبتحاول إنها أنت شايف دلال فين؟ في المسرح اكتر ولا في الدراما اكتر؟ في او السينما مثلا؟ يعني لا، انا كنت اميل لها طبعا. في يعني دايما الفنان هو اللي بيستقطبني. يعني لو كان في الاذاعه، هي حتى بالمناسبه عملت حاجه لذيذه في الاذاعه اسمها مناقره حره. صحيح، مناقره حره. ويانا يا انت برضو مناقره حره. مناقره حره يعني حلوه، مناقره حره اسم حتى حلو. ف ويانا يا انت برضو فيها حته كانت بتقدم اعمال تخص المرأة. يانا انت برضو صراع الزوجات كان عندها مجموعة عايز هو وهي كده شبيه. هو وهي شوية. فالفنانة دلال عبد العزيز انا اراها اكتر شخصيا في الدراما التلفزيون، دخل في البيوت بسلاسة كده ويسر، والناس حبوها قوي قوي جدا. لان ما هو اللي يخش في التلفزيون ده القريب اللي انا فعلا اقدر ابقى قاعد في اوضه نومي حاطط التلفزيون واقدر اشوفه، فاحس انه قريب ويستحق ان انا اتفرج عليه وتأتمنه على بيتك. انت عارف اللي بيخش البيوت التلفزيون كانه ضيف اكيد، فيعني لازم يكون ضيف على قدر مسؤوليه المكان. صحيح. لا يعني خدت بالك، فهي كانت بسم الله ما شاء الله عليها تختار ادوارها بشكل لائق غير عادي جدا جدا. وبالذات اعمالها بقى اللي هي كان ليها سلسله اعمال مع اسريه في مسلسل لهفه، في اجزاء من الكبير قوي، في عزم واشجان، مجموعه من الاعمال واللا لاند يعني فكنا بنحس فعلا ان دلال عبد العزيز لها تركيبه مختلفه داخل فيها معادله كيميائيه. في الادوار دي استاذ احمد، الادوار دي كان مين بيدعم مين؟ دلال اللي بتدعم بناتها ولا بناتها اللي كانوا بيدعموها؟ والله يا استاذ عبير اكيد الفنان الكبير سمير غانم والفنان الكبير دلال عبد العزيز اكيد خدوا بايدين فعلا موهبتين حقيقيتين. وخلي بالك ده دنيا سمير غانم انا ليا راي فيها ممثله عبقريه، من احسن من نطق اللهجه الصعيدي على شاشه اللهجه الصعيدي واللهجه الخليجي وبتتكلم لبناني وغير كده وكده. هي مثقفه وهي بتعرف تتكلم لغات وبتغني وبتالف وبتمثل. يعني هي وإيمي سمير غانم نفس الحكايه، ملهاش إيمي الكوميديانه غير عاديه. ممكن تبقى فعلا هي نمره واحد على العمل بتاع البطله الخارقه سوبر ميرو. باين كان مسلسل لطيف قوي، كان الاطفال بيحبوه. وده دليل ان سمير ودلال قدموا مواهب حقيقيه، فكانوا اكيد بيدعموهم. ولكن طبعا مش هنقول العكس صحيح، لان ما ينفعش الاساتذه يظلوا اساتذه. فدنيا وايمي ماشيين على خطى كبيرين فعلا اللي هو الاب والام. وجاء بقى امتدادات بقى فنان كبير زي حسن الرداد، وفي اعلامي كبير زي رامي رضوان. فهي اسره بصراحه ربنا يحفظهم ويبارك فيهم وما يحزنوش. وان شاء الله بقى البركه في كايلا وكل اللي جاي ان شاء الله. ايه يا جماعه، هنفضل قاعدين كده كتير ولا ايه؟ هنفضل قاعدين مستنيين مكالماتنا؟ يلا بقى يا جماعه، احنا عايزينكم تكسبوا. انا شخصيا لهفه عايزاكم تكسبوا، عايزاكم تاخدوا كل الجوائز. عايز امشي من الاستوديو النهارده ما اشوفش ولا جايزه، اشوف كل اللي معانا كسبانين وربحانين. الناس اللي ورا الكاميرا معانا النهارده قاعدين بيشاوروا لي يعملوا لي كده عشان عايزينكم تتكلموا. يلا يا جماعه بقى، انا مستنيه اسمع صوتكم، مستنيه اسمع تليفوناتكم. هي فين سوريا؟ فين لبنان؟ فين السعوديه؟ فين الكويت؟ فين دبي؟ ايه يا جماعه؟ يلا يا جماعه، انا قاعده مستنياكم من هنا. فين شرم الشيخ؟ فين الغردقه؟ فين طنطا؟ فين المنصوره؟ فين الزقازيق؟ يلا يا جماعه بقى. مالك يا عمران؟ من ساعة ما جيت وانت ساكت ومكتوم كده، فيك ايه؟ شكلك متغير. اهدى. ايه ما تتكلم يا راجل، مالك فيك ايه؟ ما تخنقنيش بقى. هتكلم اقول ايه بس يا بتال؟ هتكلم اقول ايه؟ قول. اوعى تكون البت اياها. ايوه فعلا. يعني مين اللي جاب البتاع ده هنا؟ ده باسم هو اللي اتفق معاهم وبعتهم، كتر خيره. تعالي دعاء. استر يا رب.
يمكن يا استاذ احمد انا كنت اقصد بتواجد الاثنين جنب بعض ان دلال حضورها في مسلسلات بناتها ده بيدي قوة حتى ولو مشهد بسيط. وده اللي حصل في الكبير، سمير غانم صحيح. باسمه بوجوده بحضوره ضيف شرف وفي مشاهد قليلة إلا إنها كانت داعمة جدا ويضاف لصاحب وصانع هذا العمل إنه قدر إنه يتواجد فيه اسم زي سمير غانم، ونفس الحكايه ان يتواجد فيه اسم زي هو دعم متبادل اكيد يا استاذتنا، هو دعم متبادل ده اكيد ان ده بيأثر في ده. وانا لولا ان اللي قصادي لو مثلا قلنا المنتخب لولا ان الخطيب وحسن شحاته جنب بعض مش هيبقى منتخب قوي مثلا، مش هيبقى عمل قوي لولا على نعمه الاهلي. ايوه والزمالك طبعا نعمه اكيد يعني. انا بتكلم من ناحيه ايه، ان الفنان الكبير سمير غانم لما يتواجد في عمل اكيد هو دعم كبير ليه، لكن كبيرة. لما يتواجد بقى فنانه باسم كبير وبتاع ما هو برضو اسمه، انا مش هضحي عشان ابني بصراحه. واعتقد ان اسم زي سمير غانم ما كانش هيتواجد في عمل زي الكبير الا اذا كان داخل يدعم بنته بمشهد بسيط او بدور شرفي اكيد مش أكيد. بدور بطوله. هو يعني على فكره اقول لك حاجه، هي يعني هم تجاوزوا مرحله الدعم، هي خلاص هي بقت اعمال وهم خلي بالك هم بيدعموا المنتج بقى يعني المنتج عايز ينجح. انا واحد صاحب قناه برافو عليك، انا عايز وجودهم بيعمل نوع من الرواج ونوع من التعبير اللي يقولوا الترند للعمل يعني ترند للعمل. الكل دلوقتي عايز يعمل احسن توليفه احسن خلطه عشان اقب واطلع وعمل ينجح ويقدر يجيب، ومن غير ذكر اعمال في اعمال حديثه نزلت ونجحت بسبب اسمائهم يعني. الدنيا وإيمي شبهين شبه مين؟ سمير اكتر ولا دلال اكتر؟ شكلا طبعا مع الاحتفاظ بالالقاب في الاداء يعني هم بيتبعوا انهي مدرسه. يعني انا ساعات بحس لما بتفرج على ايمي ده احساس شخصي يعني ان ايمي واخده افيهات بتاعت سمير غانم، واخده روح نفس سمير غانم. الظل دي على فكره الجينات بتحكم صحيح. اصل سمير غانم خفه ظل يعني غير مسبوقه صحيح. لا غير مسبوقه حقيقي يعني يعني تلقائيه يعني مش الناس انا كنت اشوفه ايوه وهو خارج من مسبيره الناس في الشارع بيندهوله بيجروا عليه يا فطوطه يا سماره. بمناسبه فطوطه دلال عبد العزيز اشتغلت في الفوازير واشتغلت حضرتك وده كان من برضو الحاجات اللي هي انها كانت فنانه استعراضيه يعني ده كان بيضاف اليها انها عملت الفوازير. ودنيا بقى في واخده البعد التراجيدي شويه، البعد اكتر تميل بقى للفنانه دلال عبد العزيز في الحته دي، لان سمير غانم ما كانش يميل قوي للتراجيدي الكوميدي، يقول انا فنان كوميديان مش هطلع انكد عن الناس وهو قالها حتى لو عمل دور شرير شرير دمه خفيف يعني. في افلام كان طالع فتلاقي الشرير انت محام شره يعني تشوف الظل. فيلم مع الفنانه الكبيره الراحله سناء جميل انا كله معايا سناء منصور الفنانه الكبيره تحيه لها طبعا استاذتنا كلنا. الفنانه الكبيره سناء جميل اللي هي لما كانت مرات ابوه بيتخانقوا على الشقه فهو عمل دور فيلن بس ايه العسل ده وايه الشربات ده وقصه انسانيه. ميزو لما كان طالع في ميزو الولد المستهتر اللي بيغرر بالبنات مسلسل ميزو برضه ميزو كان هو قايم بدور الولد اللي الخلبوس اللي هو ايه انتهازي وبياخد الفلوس من البنات شر بس خف الظل غير عليه صحيح يعني هم الله يرحم يعني كانوا يعني مميزين. لكن انت المدارس بتاعتهم اعتقد مع تطور بقى يعني هم خدوا من باباهم ومامتهم ايمي هم واخدين الجينات واخدين وطوروا نفسهم واشتغلوا وطوروا يعني خلينا نقول ان دنيا مختلفه تماما. دنيا صوتها جميل جدا خدت جوائز في الغنى قبل كده. لا صوتها جميل ده كانت لو هي استمرت كمطربه كانت هتنجح جدا. ده حتى عامله اغنيه قريب متهيالي عامله اغنيه ده عن تنشيط السياحه المصريه ده عن السياحه المصريه اسمها اليوم في مصر ما بيخلص. ايوه انا فاكر الاغنيه كان صوتها مميز فيها وهي وكانت يعني موجوده وحاضره في كذا احتفاليه تخص الاطفال سواء هي سفير سفير الامم المتحده واليونيسيف كمان. ولما عملت فيلم اكس لارج مع اختها بالمشاركه مع اختها رغم ان الاثنين ما يمكن ما التقوش ولكن كانوا عاملين بعد جميل جدا للفيلم ده صحيح. وكانوا سبب من اسباب نجاحه مع الفنان الكبير احمد حلمي طبعا يعني. انا حراميه ونصابه، انت ايه بقى؟ امام زاويه؟ ما انت حرامي وعايش على الخنصره. ايه
الكلام ده حقيقي يا عاطف؟ دي بنت كدابه، انا معاكم بقالي سنين ما شفتيش مني غير كل صدق وامانه. صدق وامانه؟ طب بتاع الصدق والامانه بيضرب فواتير وعايش على الخنصره. واقول لك على حاجه كمان، اهو نفس الراجل اللي بيطبع عنده الدفاتر انا بطبعها عنده. يا حقير يا دنيء يا واطي، امشي اطلع بره. بره منين ولا مؤاخذه؟ غور من وشي، مش عايزه اشوف وشكوا تاني يا كلاب يا واطين يا حقيره منك ليك. انت ظلماني والله يا مدام، يا مدام انا بريء يا مدام. كويس ان انا ما سلمتكوش للنيابه. سميره بقول لك ايه، وصليني معاك الاول الشارع. امشي. طب هات الوجبه دي، انا ما فطرتش من الصبح. مدام اعملي معروف يا مدام. امشي ابعد بعيد عني خالص. ربنا يخليكي. غور من وشي. كويس ان انا ما سلمتكوش يعني ده مسمع برضو من مسلسل شهير جدا بيكمل حلقتها واعتزازها بالزعيم فالنتينو مع عادل امام، واعتقد ده كان اخر مسلسل الزعيم يعني في الفتره الاخيره، وده بيكشف عن وجه لها اخر. ده كان في سمير صبري الله يرحمه برضو في العمل، يعني تلاقي كلهم كانوا مجموعه من الاصدقاء الاعزاء يعني. هي دلال عبد العزيز قدمت دور اللي برضه مش هقول الشر، بس اللي هو كانت المتسلطه في دور تقريبا كان اسمها عصمت عفت حاجه زي كده في ولما قدمت برضه حماه محمد هنيدي في ارض النفاق، كانت ام هنا شيحه برضو الحمل، رغم انها ألذ حما في الدنيا زي ما بنعرف، ولكنها قدمت دور برضو يعني نقول في شر دلال عبد العزيز في رحلتها اتعاملت مع نجوم السينما المصريه، من سمير يحيى الفخراني، دخلت على اشتغلت نور الشريف اشتغلت مع اسماء كبيرة. حضرتك شايف ان اكتر عمل هي اضافت للنجم اللي قدامها كان ايه؟ يعني هقول لحضرتك حاجه، هو كان لها حضور طاغي بصراحه، يعني كان مؤثر جدا في اخر اعمالها ملوك الجدعنه، في دوران شبرا كانت عامله لولا او ام اشرف اللي هي السيده المسيحيه صاحبه بوسينه اللي هي عفاف شعيب، فنان الكبير عفاف شعيب، وازاي فعلا الروح الجميله اديتها باقتدار، اقنعتني فعلا ان هي سيده شبراويه. سبع جار برضه قدمت فيه دور حلو جدا، سبع جار قدمت دور كويس جدا. فهي لا هي كانت متقمصه او فنانه يعني متميزه جدا، وكان ليها الحضور، وكانت فعلا بتقدر تدي لقصادها على حسب كلام سمير غانم ان هي بتحترم النص ومذاكره النص، وكانت بتحضر من بدري جدا وتبقى جاهزه ومستعده للوكيشن، ما عندهاش حته اللي هي انا فنانه اجي براحتي، تحترم الجمهور وتحترم نفسها وتحترم نفسها. صحيح. فعشان كده سؤال حضرتك هي فعلا كانت بتضيف للي قصادها. اصل انا يا استاذ عبير لما احترم نفسي انا بحترم الاخر، وفي نفس الوقت وانا ثابت في مكاني واسم كبير اكيد بدعم اللي قصادي بشكل غير مباشر على الاقل يعني. عشان خاطر ماما؟ لا يا ماما، لو هنشغل اغاني تبقى اسلامي. هو انت ما بتتعظيش يا بنتي؟ يعني جحش الاولاني ده كان زيك، التاني ده طبيعي وبيسمع مزيكا وبيتعايش، وامه دلوعه وفرفوشه عايزين يفرحوا كده يعني. ايوه انا اصلا بلاقي دي من الاول مش عجباني. استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم. ليه كده بس يا بنتي ليه؟ خلاص يا دعاء اعملي اللي انت عايزاه. اولا هو ما هوبش وما جاش وما اتكلمش حتى، انا عارفه مكتوب عليا كسرة النفس، والمرة دي بقى بفضيحة كمان. خلاص انت حرة، اعملي اللي انت عايزاه يا دعاء. طب يا ماما هيحصل ايه يا جماعة لو شغلنا اللي هي المزيكا الأجنبي الهادية دي؟ يعني هو الأجنبي حلال أكتر من العربي؟ طب أعمل ايه يعني بس يا رب؟ كلمني الموضوع شوية، أمك هتموت مننا، هتموت خلاص، اتفضحنا، خلصينا بقى. اهلا يا حبيبتي، مساء الخير، اتفضلي. مساء الخير جميعا. مساء النور. الحمد لله. يا دعاء ايه اللي حصل؟ امال باسم فين؟ باقة ورد لروح هذه الرائعه النجمه دلال عبد العزيز. انا متهيألي ما فيش حد هيعرف يعوضنا عنها مهما الايام. طبعا مصر ولاده وما شاء الله صحيح. نجمات مصر تضيء سماوات الفن، مش سماء مصر بس، وسماء الوطن العربي كله. ولكن دلال عبد العزيز هيفضل ليها الجزء الجميل الحنين الودود، يعني باقة ورد لروحها في ذكراها الأولى التي نحييها اليوم. يعني طبعا ما نغفلش برضو الجانب الإنساني اللي هو بتحاول هي تداريه، لكن بعد كده عرفنا ان هي كانت بتعمله.
ان هي كانت بتساعد كتير جدا من زمايلها اللي هم يعني جار عليهم الزمن، وكانت بتقوم باعمال خيريه كتير جدا جدا الفنانه دلال عبد العزيز. اكتشفنا الكلام ده من بعض الناس اللي هي كانت بتودهم وبتزورهم وبتعمل لهم اشياء معينه وتساعدهم، وده كان جانب خفي وكانت حريصه على اخفائه، وكانت بتعمل اعمال تطوعيه كثيره جدا خاصه صحيح. فيما يخص الاطفال الايتام صحيح. او المراكز اللي فيها رعايه اطفال مثلا، فكانت حريصه على ان هي تروح وتدعم بعض الجهات الخيريه والمستشفيات اللي بتقدم خدمات مجانيه للاطفال وللكبار السن. فدي كانت جوانب برضو اكتشفناها بعد ما رحلت من هؤلاء الناس، وكانت هي حريصه على اخفائها في حياتها ابتغاء لمرضات الله واتقاء لشبهه الرياء او السمعه في العمل. ده كان جانب برضو مهم وجانب مميز. دلال عبد العزيز رحلت وتركت لينا مخزون من الافلام زي البوليس النسائي، زي النوم في العسل، زي مبروك وبلبل، اسرار البنات، اسف على الازعاج، عصافير النيل، سمير وشهير وبهير، صنع في مصر، سوق الجمله، قلب امه. يعني لو قعدنا نعدد البدله، افلام كتيره جدا، مسلسلات زي ابواب المدينه، اديب، ليالي الحلميه، دموع صاحبه الجلاله، لا مسلسل ليل ده كان علامه من العلامات مع يحيى الفهراني، حديث الصباح والمساء، الصبر في الملاحات، قليل من الحب كثير من العنف، الناس في كفر عسكر، حكايات المدندش، ابن الارندالي، حق ميت، فالنتينو، ملوك الجدعنه. ده احنا جدا شريهان كمان من غير المسرحيات، كان مقدمه مسرحيات كتيره جدا زي خدمه انسانيه، واهلا يا دكتور، هلا حبيبتي، فارس وبني خيبان، اخويا هايص وانا لايص، حب في التخشيبه زي ما حضرتك جوازه طلياني، يعني بصراحه ادتنا الكثير من السعاده. وتعليق على كلام حضراتكم، هي كانت مؤمنه واضح جدا ان الفن مش بس هو هو رساله حاجه للمتعه بس، لا هو رساله انسانيه. وهي فعلا كانت بتنظم حتى مع الفنانه ميرفت امين، ربنا يديها الصحه والعمر، والراحله الكبيره رجاء الجداوي. كانوا 3 اصدقاء قريبين من بعض، زي قوافل كده لعزاء الفنانين والخير والمساعدات الانسانيه، لان الفن ده رساله حقيقي. وحتى انا شفت في عزاء الفنان الكبير سمير صبري الله يرحمه، دنيا وجوزها جايين، رامي رضوان وايمي كذلك وحسن الرداد، زي ما اتعلموا من والدتهم، رغم ما هم فيه من الام واحزان، ولكن بيتغلبوا على ده كله. ويكفي ان الفنان الكبير وصديق العمر رشوان توفيق، ربنا يديله الصحه يا رب، اصر انه يروح عزاء دلال عبد العزيز الله يرحمها ويمشي في جنازتها، رغم ان هو فعلا ماشي بالعافيه، عشان احساسه فعلا ان دي انسانه تستحق ان هو يحضر. يعني فهي تاريخ كبير جدا، وربنا يرحمها، ربنا يرحمها يا رب. وهي باقيه باعمالها زي ما قال تعبير، والفنان لا يرحل، المبدعون الحقيقيون لا يرحلون، ولكن هم باقون في وجداننا باعمالهم الجميله. فدي باقه ورد بنهديها لروحها الطاهره في ذكراها الاولى، تحيه من صوت العرب لفنانه عربيه ومصريه اسهمت في اسراء المخيله البصريه الجماليه للمواطن العربي، الفنانه دلال عبد العزيز. الكاتب والناقد الفني الأستاذ أحمد فاروق الهجين، بنشكرك، كنت دليل لينا في عالم الفنانة الجميلة والمبدعة دلال عبد العزيز. بنشكرك على حضورك، وبنشكرك على أنك شاركتنا هذه المعلومات وهذه الذكريات. شكرا يا فندم. أنا بشكركم جدا على الدعوة الجميلة دي، وأنكم جبتوني في اليوم المبارك ده، يوم يعني فعلا ذكرى جميلة، الفنانة جميلة تستحق كل التقدير. شكرا يا فندم، ألف شكر. ده حصري جونا حاجات تجنن، حالة جديدة حلوة جدا، كوباية الشاي هنا حاجة تانية، دلل هنا. أيها الإخوة، مضى الوقت سريعا. نسهر كنتم وكنا معكم على مدار الساعة. في مصر كل حاجة فيها. في الأسبوع المقبل نلتقي بإذن الله. جو مصري. لكم أرق تحية من أسرة أنا في انتظارك ليوم الأحد، هشام علوان وعبير ظلام. هندسة الهواء سلوى السيد. كل حتة وليها روحها. والإخراج أسامة سمير. ترد روحها وأنا أحكي لي تعالى شوفها. مش هتشبع من لذاذة، ومش كفاية يومين أجازة، لسه الصيف ولسه عيدها.
تسمعها وتعيدها